السلام عليكم، مرحبا بكم في درس جديد لتعلم اللغة الفرنسية. في هذا الفيديو غادي نشوفوا لي فيرب دو بروميير جروب، يعني الأفعال ديال المجموعة الأولى أو بريزون دو لانديكاتيف في الحاضر الدلالي. غادي نتعرفوا على الأفعال ديال المجموعة الأولى ونتعلموا كيفاش نصرفوهم. ابقوا معايا. لي فيرب دو بروميير جروب يعني الأفعال ديال المجموعة الأولى. Tous les verbes de la langue française. Tous les verbes يعني جميع الأفعال ديال اللغة الفرنسية sont classés dans 3 groupes. sont classés يعني مرتبين في 3 ديال مجموعات. Le premier groupe, le deuxième groupe et le troisième groupe. Le premier groupe يعني المجموعة الأولى هي اللي غادي نتعرفوا عليها في هاد الفيديو هادي. لو دوزيام جروب اي لو تروازيام جروب. اذا الافعال ديال اللغه الفرنسيه كلهم كنجمعوهم في 3 ديال المجموعات: المجموعه الاولى والمجموعه الثانيه والمجموعه الثالثه. وفي هاد الفيديو غادي نشوفوا بطبيعه الحال المجموعه الاولى. Les verbes du premier groupe. Alors, les verbes du premier groupe sont les verbes dont l'infinitif se termine par ER. يعني الأفعال ديال المجموعة الأولى هم الأفعال اللي الانفينيتيف ديالهم se termine كيتسالى ب ER. الانفينيتيف هي الحالة الأولية ديال الفعل، يعني قبل ما يتصرف. un verbe à l'infinitif هو فعل ما مصرفش. ودابا غنشوفوا un exemple. Manger. Voilà manger. Le verbe manger est à l'infinitif. يعني الفعل manger راه في l'infinitif ما مصرفش وكيتسالى ب ER. Sauter. Voilà sauter. Sauter هو في l'infinitif وكيتسالى ب ER. Bailler. Bailler. Voilà bailler. كيف كتشوفوا في l'infinitif حتى هو وكيتسالى ب ER. Pêcher. Voilà pêcher. حتى هو في l'infinitif وكيتسالى ب ER. Rêver. Voilà rêver. حتى هو في l'infinitif وكيتسالى ب ER. Laver. Voilà laver. حتى هو في l'infinitif وكيتسالى ب ER. إذن هاد الأفعال كلهم راهم في l'infinitif يعني ما مصرفينش، كيتسالاو كلهم ب ER. إذن هادو الأفعال ديال المجموعة الأولى. Voilà. Alors, attention, احذروا. Il y a une exception. يوجد حالة خاصة. Une exception هي حالة خاصة. Le verbe aller se termine par ER. فعل aller اللي هو ذهب se termine كيتسالى ب ER. حتى هو كيتسالى ب ER. Mais il est du troisième groupe. ولكنه ديال المجموعة الثالثة. يعني ماشي فعل ديال المجموعة الأولى. يعني une exception. Alors هنايا غادي نشوفوا كيفاش كيتصرف هاد le verbe aller au présent. Le verbe aller au présent. Alors je vais, tu vas, il, elle va, nous allons, vous allez, ils au pluriel, elles au pluriel vont. يعني بهاد الطريقة كيتصرف le verbe aller au présent. ودابا غادي نشوفوا كيفاش كنصرفوا الأفعال ديال المجموعة الأولى. Alors, présent des verbes du premier groupe. Tous les verbes du premier groupe se conjuguent de la même façon. يعني tous les verbes يعني جميع الأفعال du premier groupe ديال المجموعة الأولى se conjuguent يعني كيتصرفوا de la même façon بنفس الطريقة. la même façon يعني نفس الطريقة au présent de l'indicatif في الحاضر الدلالي. voilà هنايا عندنا le verbe marcher. voilà marcher يعني يمشي. alors كيفاش غادي نعملو؟ هنا أول حاجة كنزولو لا terminaison اللي هي
ER. Terre, mi, né, zon. Voilà, هاد ER هادي كنسميوها لا terminaison. وداكشي اللي كيبقى من الفعل هو دا كنسميوه لو راديكال. فوالا لو راديكال. دابا حنا زولنا ER هنايا وشنو بقالنا؟ بقالنا لو راديكال اللي هو مارش. اذا داك لو راديكال هذاك غادي نكتبوه. فوالا وغادي نضيف لا تيرمينازون ديال جو. دائما لا تيرمينازون ديال جو هي او وكتولي لنا جو مارش. غادي نكتب لو راديكال دو فيرب مارشي اللي هو مارش. باش نربح شويه د الوقت غادي نكتب بعدا لو راديكال. فوالا toutes les personnes, d'accord, marche, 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 voilà. ودابا غادي نضيف la terminaison du pronom personnel tu اللي هي دائما es. وغادي تولي لنا tu marches, tu marches. دابا غادي نصوبو la terminaison des pronoms personnels il au singulier, elle au singulier et on. دائما هي eux. وكتولي il marche, elle marche, on marche. دائما ملي كيكون عندنا هاد لي برونون هادو اللي هما il au singulier, elle au singulier et on دائما كنضيفو الفعل eux في الاخر. فوالا دابا غادي نصوبو لا terminaison du pronom personnel nous اللي هي o n s وغادي تولي لنا nous marchons, nous marchons. هنايا غادي نضيفو لا terminaison du pronom personnel vous اللي هي دائما e z وغادي تولي vous marchez, vous marchez. ودابا غادي نشوفو il au pluriel la terminaison ديال il au pluriel elle au pluriel اللي هي e n t. فوالا وهاد e n t كتقرا e. دونك غادي نقولو il marche, elle marche. Voilà بالنسبة la conjugaison des verbes du premier groupe. ودابا غادي نشوفو واحد التمرين. هنايا عندنا l'exercice 1. Souligne les verbes du premier groupe. هنا souligne يعني سطر. Les verbes du premier groupe يعني سطر على الأفعال ديال المجموعة الأولى. إذا هنايا الهدف ديال هاد l'exercice 1 ديال التمرين الأولي هو أن حنا نتعرفوا على الفعل ديال المجموعة الأولى يعني كيفاش كيكون. Alors هنا عندنا ranger. Le verbe ranger واش فعل ديال المجموعة الأولى. كيف كتشوفوا هنايا كيتسالى ب ER. إذن هو فعل ديال المجموعة الأولى. إذن غادي نسطر عليه je vais le souligner. salir واش فعل ديال المجموعة الأولى. كيتسالى ب ER. إذن ماشي فعل ديال المجموعة الأولى. aller aller كيتسالى ب ER. alors كيف شفنا في الدرس aller هو الفعل ديال المجموعة الثالثة هو الحالة الخاصة. إذن ما ماشيش نسطرو عليه ماشي فعل ديال المجموعة الأولى. préparer واش فعل ديال المجموعة الأولى كيتسالى ب ER. إذن فعل ديال المجموعة الأولى غادي نسطر عليه. faire
واش فعل ديال المجموعة الأولى كيتسالى غ إذن ماشي فعل ديال المجموعة الأولى. vouloir واش فعل ديال المجموعة الأولى نو يعني كيتسالى boire لا تيرمينازون ديالو هي واغ يعني ماشي ديال المجموعة الأولى. مونتي واش فعل ديال المجموعة الأولى كيتسالى بER إذن فعل ديال المجموعة الأولى. attendre واش فعل ديال المجموعة الأولى كيتسالى غ إذن ماشي من الأفعال ديال المجموعة الأولى. pousser واش فعل ديال المجموعة الأولى كيتسالى بER إذن هو فعل ديال المجموعة الأولى. فوالا دابا تعرفنا على الأفعال ديال المجموعة الأولى اللي هما ranger préparer monter et pousser. فوالا هادو هما الأفعال ديال المجموعة الأولى. ودابا غادي نشوفوا واحد ليكزارسيس واحد آخر. هنا exercice 2 l'exercice الثاني conjuguer les verbes suivants. conjuguer يعني صرف الأفعال التالية اللي هما دو au présent de l'indicatif في البريزون في الحاضر الدلالي. فوالا دونك هنايا عندنا je montais les escaliers. عندنا هنايا لو فيرب مونتي اللي هو à l'infinitif. شنو غادي نديرو غادي نزولو لا تيرمينازون اللي هي ER وغادي نضيفو لا تيرمينازون du pronom personnel je اللي قلنا هي E وغادي تولي je monte les escaliers. je monte les escaliers. voilà صورة je monte les escaliers. alors هنايا elle repassait le linge. إذن عندنا لو فيرب repasser غادي نزولولو لا تيرمينازون اللي هي ER وغادي نضيفو لا تيرمينازون ديال elle قلنا هي E وغادي تولي elle repasse le linge يعني هي كتحدد لو لانج تصبين. voilà il jouait au ballon. voilà ils هم jouer غادي نزولو ER وغادي نضيفو لا تيرمينازون ديال il au pluriel اللي قلنا هي ENT ولكن كتنطق إذن غادي نقولو il joue بحال إلا عندنا هنايا و راه موي ما كيتنطقش. إذن غادي نقراو il joue au ballon. il joue au ballon. voilà il joue au ballon كيلعبوا بالكرة. tu lavais le sol. هنايا عندنا لو فيرب laver اللي هو في الانفينيتيف غادي نزولو لا تيرمينازون ديال لو فيرب laver اللي هي ER وغادي نضيفو لا تيرمينازون ديال tu اللي هي قلنا ES وغادي تولي tu laves le sol. tu laves le sol يعني كتغسل لو سول هو الأرض. d'accord nous regarder la télévision. يعني هنا عندنا لو فيرب regarder اللي هو حتى هو في الانفينيتيف غادي نزولو له ER وغادي نصوبو لا تيرمينازون ديال نو كيف قلنا هي ONS وغادي تولي nous regardons la télévision. voilà nous نحن نشاهد التلفاز. فوالا الدرس ديالنا وصل للنهاية. نتمنى انكم تكونوا استفدتوا معايا ومن طبيعة الحال الى عجبتكم الفيديو ما تنسوش انكم تبركوا على زر الاعجاب وتابوناو في لاشين ديالي باش يوصلكم كل جديد. والى اللقاء. au revoir.